شيخنا الأخ نايف كان يسأل يقول يذبح الطير لكن لا يأكله إنما يذبحه عبثا، صحة ذلك؟ هو يقول إنه في سن 13 من عمره، صحيح. وربما بلغ وربما أنه لم يبلغ، لأن بعضا من الناس يظن أن البلوغ إنما هو فقط ببلوغ 15 سنة، وهذا ليس بصحيح. بل متى ما أنزل المني باحتلام أو بغيره أو نبت الشعر الخشن حول القبل فإنه يكون بالغا، ولو لم يصل إلى 15 سنة، فربما يكون بالغا وربما لا يكون. فإذا لم تحصل هاتان العلامتان، نبات الشعر الخشن حول القبل أو نزول المني، فإنه ينتظر به إلى 15 سنة. وعلى كل حال هي توجيه له ولغيره. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال كما في الأدب المفرد عند البخاري، قال: من رحم ولو ذبيحة عصفور رحمه الله. لا إله إلا الله. وقال صلى الله عليه وآله وسلم لما سأله ذلك رجل قال: يا رسول الله، الشاة أذبحها وأنا أرحمها. هو يذبح من أجل ليأكلها. قال: رحمك الله إن رحمتها. فإذا كان هذا في حق من؟ في حق حيوان سيؤكل، فأين رحمتنا بحيوان تزهق روحه ولن يستفاد منه؟ وليعلم أنه جاءت أحاديث وفيها من الضعف ما فيها، أنه من ذبح ولو ذبيحة عصفور عبثا ضج يوم القيامة وقال: يا ربي سل هذا لما قتلني عبثا. هذه وإن كانت ضعيفة لكن النصوص العامة تؤيد. نعم، بارك الله فيك وأسأل الله أن ينفع بعلمك.